يقال أن العالم لا يراك إلا في مشهدك الأخير، وكواليسك لا تشفع لك أبدا مهما فعلت. كثيرا ما يفسر كلامنا وتصرفاتنا وحتى نوايانا بالطريقة الخطأ، ونحن لسنا من هواة التبرير، فالتبرير تعب واستنزاف. سلام على الذين إن خاننا التعبير لم يخنهم الفهم، وإن فسدت مصطلحاتنا لم ترمهم الأمواج إلى شط الظنون. أدين اليوم بكل الحب والتقدير لكل من عرفني ولامس روحي وعفاني من الشرح والتبرير، لكل من أحسن الظن بي، ولكل من التمس لي يوما عذرا أو 70، للذين أعفوني من الاعتذار أو كثرة الانتظار. رحم الله كل هين لين رافقنا بسلام، ورفق بقلوبنا، بصحتنا، بوقتنا، وبأعصابنا. شكرا لكل محب لم يتخلى عنا عند أول منعطف. شكرا لكل من نظر إلى قلوبنا، وسلام على من أبى الرحيل رغم عيوبنا.